العضلة دي هي اللي مسؤولة عن هي تشفط الوسط وتدي شكل الوسط الجميل لو علمناها ازاي تفضل مشدودة طول الوقت. عشان كده هي دي العضلة اللي بتستخدم دايما بعد الحمل عشان نرجع شكل الوسط وشكل البطن، وبرضه هي دي العضلة اللي بتستخدم عامة في التمارين عشان تخلي شكل الوسط وشكل البطن مشفوط وجميل. عشان تعرف تعمل التمرين ده بالطريقة الصح نحتاج الاول ان احنا نعود مخك ونعلمه ازاي يشغل الماسل دي بالذات، لان تشغيلها اصلا صعب. وبعد ما نعلمه ازاي يشغلها بنعلمه ونحافظ على التون بتاعها شغال طول اليوم في العادي. عشان كده لازم نعدي بكل بروجريشنز التمرين ده. بتبدا تشفط بطنك من كل الجوانب وتدي كيو لنفسك انك تشد البيلي باتن بتاعك عند السباين او تشد سرتك ناحيه عمودك الفقري عشان تشفط الابدومن بتاعتك كلها. وبتحاول تشدها من كل ناحيه، يعني من قدام من تحت ومن قدام من فوق ومن الجنب اليمين ومن الجنب الشمال، وبتتاكد ان كل العضلات دي مشفوطه. المفروض تحس بوجع خفيف جدا، مش وجع السيكس باكس، مش وجع عضلات البطن القويه، لا وجع عضله صغيره جوه، وجع بسيط بيشد البطن لجوه. حط ايدك على بطنك من قدام وبطنك من الجنبين وابدا اشفط بطنك عشان تحس بيها كلها مشفوطه. وابدا واحده واحده اتعلم التكنيك واعمله بالراحه لحد ما تتعلمه وتتعلم ازاي تتشفط. لاحظ ان الغرض من التمرين ده ان هو يعلم البرين بتاعك ومخك ان هو في العادي يكون مشغل العضلة ومديها التون بتاعها انها تكون مشفوطة في العادي، مش ان انت شافطها بقصدك. ده اللي احنا بنحاول نعمله عن طريق بروجريشنز التمرين ده. بعد ما اتعلمت ازاي تشغل الماسل دي بتني رجلي وبنام على الارض وبعملها في البوزيشن ده. بعد ما تتعلمها بالطريق الصح وتعملها بالطريقة الصح اعمل عدد الثواني اللي مكتوب. حط ايدك على بطنك عشان تتأكد ان انت بتتمرن صح، ولو عايز صور نفسك وانت بتتمرن واحنا هنصحح لك التكنيك.